ابتعدي يا فاطمة، ابتعدي يا فاطمة. افتح الباب يا رسول الله، ماذا لقيت أمرك من أبي الخطاب وابن أبي الخطاب؟ في هذا البيت افتح الباب. افتح الباب يا فاطمة، إن الله قضى وحكم في الأمر وإننا ويحك يا عمر. لا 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 يا علي، لا تقتلني أرجوك، لا تقتلني أرجوك يا أبا الحسن، بالله عليك لا تقتلني، لا تقتلني يا علي. والذي كرم محمدا بالنبوة يا ابن صهاك، لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلمت إنك لا تدخل بيتي. مرنا يا علي، هيا مرنا يا مولانا، والله لنقضينها عليهم، ولا يستطيعونه